شو بك صفنات؟ صباح الخير استاذ علام. شو جاي صبح عليك انا ما تفتح الباب؟ والله يا استاذ ما. ليش ما فتحت الباب؟ واصل بيك الحقيقة موصل. هو قال لك ما تفتح لي. ايه والله يا استاذ، وانا عبد مأمور. والله الواصل بيك عم بيعذبني كثير. افتحوا افتحوا الموضوع عندي، افتحوا. يا استاذ الله يخليك، انا عندي اولاد والله بيقلعني. شو في؟ هذا الاستاذ علام. ممنوع يدخل. شو قلت لك؟ اولا انا قد ابوك، عيب عليك تحكي معي هالحكي هذا. ثانيا هي اوامر. اولا انا بحكي مع ابي بنفس الطريقة. ثانيا افتح الباب احسن ما كسره على راسك. قلت لك ممنوع. وانت قلت ممنوع، بدنا هيك تشد لنا حالك شوي. ها شباب؟ يا شباب يا شباب. استاذ ارجوك لا تتصرف تصرف استاذ عشان ما نتهور. شايف زعلان ولاك؟ لا تغلط فواز، لا. جاي تفوت على المعمل غصب عني ولاك؟ انا جاي على معملي. معملك ما بتفوت ولو على جثتي. جثة ولا جثة، بدي فوت غصب عنك.